يعني انا ما بعرف ابرز كبه حتى حطيتوني على جرن الكبه. سلامتك ام زكي، انت اشطر وحده فينا. اي والله الكبه بتطلع من تحت ايديكي مثل المرهم. البركة فيكي عزم اكثر منا. ايديها كلها بركة يا ام زكي. اي والله يسلموا لي ايديكي انا يا ام زكي. ايه خلص خلص حاجة حكي، بتقوم وحده منكم تشعل النار، يلا. قومي يا ام شريفه، قومي ساعدي نوران بتشعيل النار. اجي حاضر يا ام. تسلم مفتاحنا. ايه ايه. ان شاء الله بتفرحي فيهم يا ام حاتم. امين يا رب العالمين. هي الصينية يا مو؟ هي معطيها لخالتك ام زكي. تفضلي خالي ام زكي. حطيها هون. لكن قلتي لي بدهم يعملوا كبه مشوية؟ ايه تقبريني، ام زكي شارت عليها، قال مشان سعاد خانم تطلع من حالتها ولانه خلصت العدة يا بعدي. يا الله شو جا على بالي كبه مشوية. تقبري عيوني بكره بساوي لك اياها. بس من تحت ايدين مرت عمي اطيب. يو شو هالحكي وليه؟ يعني انا ما بعرف ساوي كبه مشوية مثل مرت عمك سعاد؟ لا بتعرفي يامو، بس مرت عمي بتطلع معها هيك اطيب واشهى. بالله شو؟ يامو انت بتساويها حيله، اما مرت عمي.